مش سامع ايش؟ ترى حركة مجنونة منك مش مني، اقسم بالله. انت طلعت اكثر من يحيى. ايه اسمع يا جماعة، مش راضيين تغلطوا شغلة على الفندق. وائل طلبها. وائل الواحد بيطلب برجر، بيطلب بيتزا، بيطلب اي، حدا بيطلب سيارة على الاوتيل. بفرجيكم اياها يا جماعة. وين صارت؟ هيها، شوفوا يا جماعة، هيها. انتوا بتعرفوا سيارات الفورمولا، فاحنا شوف هاي مش راضيين يدخلوها على الاوتيل. طبعا ما حيدخلوها، سيارة سباق حدا بدخلها اوتيل؟ انا توقعت البوكس هيك اجى ما جاش على بالي. شو يا بالمصعد بنزل بون بون بون، بنزل هون شحط. والله بحط حالي على الارض ولا يمشي. حرام الزلمة يعني بيعملنا معروف. ممنوع، جد ممنوع تطلع وائل. هسه يحيى طبعا حينصدم، هو فكر السيارة صغيرة. نسويها بس ينزل هلا، بدنا ناخذها معنا. okay. نتصل فيهم، هم بيجوا بيحملوا لنا اياها ويطلعوها. يركب فيها في احنا okay الاوتيل ما دخلت، الاردن كيف بدها تدخل؟ الاردن تدخل ينام. جاهزين. عنده سباق يعني ولا؟ انا لما قال لي طلبت سيارة فكرت لا، لا مش حيدخلوها. مش تتوقع، ترى والله ممنوع تفوت سيارة سباق، تفوت اوتيل. يحيى حيكسر الغرفة فيها. انت يعني عنده سباق في الاوتيل ولا ايش هو؟ لا برا الاوتيل، واحنا المفروض scooters ما scooters. احلى تحية لمصر، احلى تحية لمصر. الادارة هون يا جماعة، الادارة هون. اسمع متابعين يحيى بيطالبوك، بيقولوا لك يعني فرحه يحيى. يا جماعة يحيى حلاقي نازل لي بالسيارة. لا لا وعد، هاي قدام الناس. حرمي حالي على الارض، حرمي حالي على الارض ما خلي. وعد وعد يا جماعة، اللي بيجي على five، على اوتيل five، بس تعالوا عند الزلمة، اقسم بالله اسطوري والله، حبيبنا انت. خلص هاي يا جماعة جبنا الواسطة خلص. يحيى احنا عملنا له exception، بس قسما بالله لو لقيته نازل بيها بكروز لي بيها في اللوبي لو اخذوا رهينة في مصر. روح على الصعيد خلص. ولا حيرجع تاني على لا لا. هناك لغاية لما العربية تكبر وياه. لا خلص مش حتلاقيه هون يعني، بس ممكن تلاقيه بخمس هون. خمس هون؟ لا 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 مش اخر شهر. حبيبي حبيبي، اقسم بالله احسن واحد في الدنيا، حبيبي حبيبي. يلا وافقوا يطلعوها يا جماعة، نطلع نركبها في الغرفة. السلام عليكم. السلام عليكم. شو هذا؟ هاد اسد بده ينام معنا. اطلع برا. لا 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 بمزح. كل اسدو. هاي سيارة سباق يا كبير. سيارة سباق، يلا يلا. كل والله. والله يا شوف. دخلوها. يلا. استنوا. يلا. بس يحيى اوعى تلعب فيها في الاوتيل. okay جد. شو تلعب فيها تحت؟ والله والله العظيم عشعش بوقفوه عن الشغل، هو ممنوع تدخل. تفضل حبيبي، تفضل اخوي. تفضل تفضل. شكرا شكرا. يا فكرت انت الوحيد المجنون. ليش؟ والله والله مجنون اكثر منك. شوف شوف. هاي ثلاجة بالسيارة. وائل والله شكرا، بس مش عارف كيف راح تفوت الاردن. ينال ينال. كيف يحيى؟ مش ثلاجة لا هسه، بس ممنوع في الاوتيل، هي بحكي لك. ولا برد عليك. شكرا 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 شباب، انا بدي افوت انام، ماليش دخل فيكم، دبروا حالكم، بلاش الزلمة ينفصل من شغله. يا الهي اقسم بالله يا جماعة مجانين مجانين مجانين. شيل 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 يا طويل. يا طويل. ما شاء. لسه انتظر المفاجأة اللي راح تيجي. لا هذيك خليها مفاجأة. هاي ربع، هاي جزء. هاي جزء. جزء جزء. هاي للسباق يحيى. لسه اللي جاي اقوى. اوعى الاوتيل، اوعى الاوتيل، اوعى الاوتيل. خلي ولي اوتيل. لا لا.